أهلا بيكم. كتير مننا بيواجه السيناريو ده. عندنا مريض على جهاز التنفس الصناعي، سحبنا عينة غازات دم شرياني أو ABG وطلعت النتيجة. السؤال بقى، إزاي نستخدم الأرقام دي عشان نظبط إعدادات الجهاز صح؟ ده بالظبط التشالنج اللي هنتكلم فيه النهاردة. طيب عشان نفهم الموضوع كويس هنمشي على خريطة طريق واضحة. هنتكلم الأول عن المبدأ الأساسي وبعدين المعادلة اللي بنشتغل بيها. بعد كده هنطبق الكلام ده على السيناريوهين مشهورين جدا، الهايبوفنتيليشن والهايبرفنتيليشن، وفي الآخر هنشوف إزاي نوصل للهدف بتاعنا وهو اليوكابنيا. يلا بينا. تمام، خلينا نبدأ بأول وأهم نقطة، المبدأ الأساسي اللي هنبني عليه كل حاجة بعد كده. الموضوع كله ببساطة شديدة بيتلخص في كلمة واحدة: ventilation. ولما نقول ventilation في سياق ضبط الجهاز إحنا بنتكلم عن حاجة واحدة بس: التخلص من ثاني أكسيد الكربون أو ال CO2. يعني كل شغلنا وتعديلاتنا هدفها الأساسي هو التحكم في ال CO2 removal. طيب تخيلوا معانا الحالة دي الإعدادات المبدئية اللي المريض بتاعنا محطوط عليها، تايدل فوليوم 400 وريت 15 وهكذا. بس المهم هنا مش الأرقام دي نفسها، المهم هو السؤال اللي جاي: هل الإعدادات دي كافية؟ هل هي بتدي للمريض الفنتيليشن اللي هو محتاجها فعلاً؟ الإجابة مش هنلاقيها في شاشة الجهاز، الإجابة هنلاقيها في الABG. بي جي. جميل، يبقى إزاي بنتحكم في الفنتيليشن دي؟ هنا يجي دور المعادلة الأساسية بتاعتنا، معادلة المينت فنتيليشن. الموضوع عامل زي ما يكون عندك مقبضين أساسيين بتتحكم فيهم. الأول هو التايدل فوليوم، يعني كمية الهواء في كل نفس، والتاني هو الريسبيراتوري ريت، يعني عدد الأنفاس في الدقيقة. لما نضرب الاتنين دول في بعض بنحصل على المينت فنتيليشن، أو إجمالي الهواء اللي المريض بياخده في الدقيقة. دي هي الأداة بتاعتنا. لو حسبناها بالإعدادات الأولية بتاعتنا 400 في 15، هنلاقي إن المينت فنتيليشن بتاعنا هو 6 لتر في الدقيقة. مرة تانية بنرجع لنفس السؤال، هل 6 لتر ده كويس، كتير، قليل؟ زي ما اتفقنا اللي هيجاوب هو الباس CO2 في الABG. ودلوقتي لحظة الحقيقة، خلينا نشوف أول نتيجة ABG ونحللها عشان نعرف إحنا فين بالظبط. النتيجة طلعت والPaCO2 اللي هو مؤشر الفنتيليشن بتاعنا طالع 70، رقم عالي جدا. يا ترى ده معناه إيه؟ بصوا معايا على الجدول ده. الطبيعي إن ال PCO2 يكون بين 35 و 45. القراءة بتاعتنا 70، يعني أعلى بكتير من الطبيعي. ده بيحطنا فين؟ بالظبط في خانة الهايبوفنتيليشن. ببساطة الجسم مش بيطرد CO2 كفاية، وال CO2 بيعلى في الدم. إذن التشخيص واضح وصريح، المريض ده في حالة هايبوفنتيليشن، يعني ال6 لتر مينت فنتيليشن اللي كنا بنديهم له ما كانوش كافيين. طيب والحل؟ بما إن التهوية قليلة يبقى لازم نزودها، لازم نعمل increase للمينت ventilation. وعندنا طريقتين: يا إما نزود التايدل فوليوم أو نزود الريسبيراتوري ريت، أو ممكن نزود الاتنين. تمام، قررنا نتدخل وزودنا التايدل فوليوم، وبعد ما عملنا التعديل ده استنينا شوية وسحبنا ABG تاني عشان نشوف نتيجة تدخلنا. هل المشكلة اتحلت؟ النتيجة الجديدة طلعت والPCO2 نزل من 70 ل 30. إيه ده نزل أكتر من اللازم. كده إحنا صلحنا المشكلة بزيادة وعملنا over correction، دخلنا في مشكلة جديدة. طب والعمل؟ نرجع تاني للجدول بتاعنا. ال PaCO2 لما يكون أقل من 35 ده معناه إن المريض بقى في حالة hyperventilation. يعني إيه؟ يعني إحنا بنطرد CO2 أكتر من اللازم وبنعمله غسيل أو wash out من الدم. يبقى التشخيص الجديد دلوقتي هو hyperventilation، المريض بيحصل له overventilation. والحل عكس المرة اللي فاتت بالظبط. بما إن التهوية زيادة يبقى لازم نقللها، لازم نعمل decrease للمينت فنتيليشن عشان نسمح للCO2 يرجع تاني للمستوى الطبيعي. السلايد دي بتلخص كل اللي قلناه. إيه العلاقة بين ال PaCO2 والمينت فنتيليشن؟ هي علاقة عكسية. ال PaCO2 عالي يبقى الفنتيليشن قليل ومحتاجين نزوده. ال PaCO2 واطي يبقى الفنتيليشن عالي ومحتاجين نقلله. بسيطة صح؟ طيب، عملنا التعديل الأخير عشان نصلح الهايبرفنتيليشن. المرة دي قللنا الريسبيراتوري ريت شوية، ودلوقتي بنسحب عينة ABG تالتة وأخيرة عشان نتأكد إننا المرة دي ظبطناها بالملي. والنتيجة النهائية 41. رقم 41 ده فين في الجدول بتاعنا؟ بالظبط في النص acceptable range اللي هو من 35 ل 45. ده معناه إن ventilator settings دلوقتي بقت مثالية.
وبكده نكون نجحنا في الوصول للهدف. المريض دلوقتي في حالة اسمها إيوكابنيا، يعني مستوى CO2 في الدم طبيعي. مش محتاجين أي تعديلات تانية دلوقتي، بس هنفضل متابعين طبعاً. ممتاز. كده احنا فهمنا كويس جدا ازاي نتحكم في ال VVQ اللي هي الفنتيليشن. بس فاضل جزء مهم جدا في ال ABG وهو الأكسجين. السؤال اللي جاي هو بعد ما ظبطنا ال PaCO2 ازاي نقيم ونظبط الأكسجينيشن؟ ده اللي هنعرفه المرة الجاية.